أروحتوا نكتشفوا تصنيف الفيفا الجديد للمنتخب الوطني الجزائري بعد ما ربح غواتيمالا وتعادل مع الأورجواي. تبع معي للتالي وما تنساش دير abonner يلحقك جديد على المنتخب الجزائري، محتوى خالي من الموسيقى ومن الكلام السيء. تصنيف الفيفا لهذا الشهر يضع المنتخب الوطني الجزائري في المركز 28 عالميا، الرابع افريقيا والثاني عربيا. الناس اللي متابعه واللي تشفى راح تعرف باللي الترتيب قاعد كيما راه، يعني ما تحركنا لا في مركز افريقي ولا عربي ولا حتى عالميا. علاش هكايا؟ ماشي على ما درنا والو، حنا كسبنا نقاط في هذه الجوله. علاش ما تقدمناش؟ parce que المنتخبات اللي راهم قبلنا كيف كيف حققوا نتائج ايجابيه. لو ربحنا الاورجواي ممكن كنا نقفزوا ونفوتوا نيجيريا، parce que كي تربح منتخب متقدم عليك في التصنيف يزيدوا لك نقاطي بزاف. حنا ربحنا غواتيمالا وصح عمرنا شكاره، بصح شحال حيكونوا زادوا لنا يا ربي؟ 10 نقاط، parce que غواتيمالا اصلا منتخب مغمور. المهم partager الفيديو خلي الناس تعرف تصنيف الفيفا الجديد صوت وصوره. مور هذه la vidéo juste راح ن partager معكم شكون راهو الاول عربيا وشكون هو الاول افريقيا. طلع الفيديو طلع.